عليكم شباب، شلونكم؟ يابا اليوم ايش قد بالشهر؟ 8 لو 7؟ والله ما ادري. اليوم يوم احد، اليوم اتوقع يوم 8 بالشهر هيك. اي هاي اليوم عندنا فرخات صغيرة نازلة. جانا اخونا هنا سوى لنا البرج، خلف الله عليه ورحمة الله على والدي. بس عندنا هاي المخاليف، ولو الشاهين ده يضرب بيها بعيدة. هذيك هاي مطيارها اليوم، الحمد لله قامت تطلع وخفت الطيور وفتحت جناحها. هاي اذا تطير بعيد 35 ذيش تطير. اي عندنا هذا مريض شمرناه. هاي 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 الحمد لله نطيرها. لا زينة، كانت تلوي، فالظاهر يعني قامت تخف هي لو كيف خففت نفسها وتطلع بيها فصل. هسه عندنا هذا مريض قلنا راح نذبه بالزبل اليوم، فحل. اي ها خوش هواية هذا، لو يطبل طيور يخلي هذه. هاي شو يسموها الهواية؟ اي اخذ سويش، فهو بس دوس الدقمة، بس دوس الدقمة تفتح بصمة بدون. والله ما ادري تفتح لو لا. جتي منا. من يعرف هاي الهواية بالباراشوت وماطور اللي قدام؟ جتي الطيور هاي لا زينة. ولو هسه عندنا الشاهين ضربن الصبح، بس هسه صارت طيور. عمي انا هذني ما قدرت اطير الا ما نصائح اخوي هذا ولد نصير بهولندا، والله العظيم يعني رايته بيضه. الاحمر قال لي ولد هشام، قال يضوج بالتخريج الاحمر، مو زاجل ولا تار ولا الاحمر، يراد له خلق. هسه رعد يقول جناحها خفيف، انا اقول لا زين، هاي جناحها زين، جناحها فاهي فطير يسموه، ما تطير. بس لا هاي زين زين زين، الرفه زينه هاي تركض عمي. قلبي قلبي ولا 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 تعال تروح جيبه. شنو انت معصب اليوم؟ شو البصمه؟ شو هي تحت هاي بصمه؟ ليش؟ اوه مو دا نسجل للقناة. ف راحت وينها؟ جو حلو اليوم. يابا نعتذر جودة التصوير، احنا مو مصورين، فالتصوير على قد الحال. تعبانين ما النوم. وينها؟ جابونا بالتعليقات يابا، التعليقات شوية على المود نتحفز. صوركم فيديوهات يومية، شنو رأيكم بها؟ جابونا بالتعليقات. والله جابونا بالتعليقات. نريد واحد يقول اخوي عدنان بهولندا، الشباب اللي يتابعونا، ابو سيروان بامريكا، الشباب كلهم. بعد منو يتابعنا؟ رعد باريزونا، بأوتا، بولاية يوتا، ابو سيروان. جابونا بالتعليقات شنو رايكم مطيارها؟